السلام عليكم وتحية للجميع. صراحة زعما مؤسف نشوفوا إقصاء بهذه الطريقة، ومؤسف نشوفوا هذا المستوى ديال المنتخب الوطني ديال الإيديسات، لأن ما يمكنش ولا محاولة حقيقية للتسجيل باستثناء جوج بارات اللي كانوا، وحدة في الشوط الأول وحدة في الشوط الثاني. ما كاين دي كومبينيزون، ما كاينه كرة مقادة، ما كاين حتى شي حاجة. سي فري كان الإقصاء بضربات ديال الترجيح، ولكن للاسف يعني قلناها مره وجوج ثلاثه ان المستوى كان خصو يكون افضل. ما عرفتش شنو هي الغايه من اننا ما نجيبوش نحيدو اطار وطني يحقق لقب وعوض نجيبو واحد اخر، لان الاطر المغربيه شفنا في السنوات الاخيره هي اللي حققت القاب. هضر على الشرعي، هضر على وهبي، هضر على سميتو نبيل باها وغيره من المدربين، وليد وزيد وزيد. ما عرفش شنو الغايه اننا يعني نغيروا السياسه ديالنا من اطر مغربيه اللي عايشه معنا وكتعرف كره القدم الوطنيه مزيان وكتعرف العقليه المغربيه، يعني اطر اجنبيه. هذا البرتغالي بالنسبه لي ما عطاه حتى شي اضافه. ربما يكون الاختيار هو اننا نكونوا افضل، ولكن للاسف النتائج هي اللي كتحكم واش كان الاختيار مزيان وعطانا اضافه ولا لا. لان المستوى باش ظهر المنتخب الوطني مستوى ضعيف جدا، بزاف ديال لي ديشي، بزاف ديال الاخطاء، ميليو ضعيف، ما كاينش دي كومبينيزون، لاعبين مشتين، ما كاين حتى شي حاجه تذكر. واحد اللي تبارك الله كان في المستوى هو المدافع السعودي، كان في المستوى العالي، لا غولونس ديالو كيفاش التدخلات ديالو، دار جوج ولا ثلاثه ديال الاخطاء في التمرير، ولكن على المستوى العام كان في المستوى الكبير. ما قدرنا نمشيو من اليمين، ما قدرنا نمشيو من اليسار، كنمشيو اليسار بزاف. وبالي لارير غوش اللي كان لاعب نيبي كنظن مستوى على قد الحال. عندنا لعاب في اليمين في المستوى ما لعبناش عليه. ما فهمتش انا كيفاش كنلعب المنتخب الوطني اليوم وكيفاش بهذا المستوى هذا. وحنا عندنا يعني كنقولوا افضل لاعبين في كيتكونوا في مدارس التكوين الا قارناهم بالمنتخب السنغالي، ثم يعني كتوفر لهم افضل الظروف. فكنا خصنا نكونوا افضل، وقلتها مره وجوج ثلاثه. المنتخب الوطني من اللي بدا هو المستوى ديالو عليه علامات استفهام. ما كتحسش بانه منتخب عنده شخصيه وقوي وواقف تيران وكيدرج الكره كيف ما خصها تلعب ويلعب ساهل، وتلقى يعني محاولات حقيقيه للتسجيل. مني بدينا وحنا عندنا ملاحظات على المنتخب الوطني وعلى المستوى، كنقولوا راه غيتحسن من مباراه لمباراه. خرجنا من دور المجموعات، دخلنا للربوع، راه غيتحسن الاداء ولكن للاسف شفنا اليوم منتخب بلا روح. شفناه يعني ما كنحملش اللاعبين اكثر من الطاقه ديالهم ونقولوا حق راه هاد اللاعب، لا، الجامعه كدير عمل كبير وكتوفر جميع الظروف. حنا افضل منتخب من حيث الظروف، وحنا بطل الموسم الماضي. على الاقل كان خصنا نكونوا في المستوى ديال الاداء ديالنا افضل بكثير من هادشي اللي شفنا اليوم. شفنا بزاف ديال اللي ديشي، شفنا التخربيق بهذا المعنى. وهذا المدرب هذا بالي بعيد باش انه يكون منتخب عنده شخصيه قويه ومنتخب واقف التيران كيف ما بغينا. للاسف يعني بعاد على بعضياتنا. اللي شاد الكره زربان ولا مضغوط ولا ما كاينش حتى ثلاثه اربعه ديال لي كومبينيزون قدام الشبكه باش تخلق فرص ديال التسجيل. جات الكره ديال قباج مراهج ديال البيلانتي، جوج المحاولات في 90 دقيقه في 45 دقيقه في الشوط الثاني، مع اننا كنا خاسرين ما قادرينش نضغطوا باش يعني اللاعبين ديال المنتخب السنغالي. شحال من مره خرجوا الكره كيكون الميليو خاوي، دوزيام بالون ما كاينش. ما فهمتش شنو العمل اللي دار هذا المدرب البرتغالي، اشنو الاضافه اللي عطى. كنا بطل في النسخه الماضيه، جميع الظروف موفره باش نكونوا بطل في هذه النسخه، ولكن للاسف يعني الاداء كان باهت. طبيعه الحال ملي كنمشي للبيلانتي هذا ما نقدرش نحكم نقول واش تريناو عليهم ولا ما تريناوش عليهم، ولكن الضربه الاخرى زعما مؤسف. كتبقى ضربه ديال الجزاء، ولكن الطريقه باش ضربات ماشي ديال واحد اللي مركز، وماشي ديال واحد اللي عارف القيمه ديال ديك الضربه. على العموم نتمناو لهاد اللاعبين التوفيق، ولكن نتمناو باش اننا نشوفوا يعني اختيارات ديال الاطر التقنيه تكون افضل، باش نبقاو غاديين في هاد لاكادونس، نبقاو غاديين في هاد الاستمرار ديال المنافسه والتتويج بالالقاب. لاننا يلاه بدينا، ما نجوش نضيعوا هاد العمل هذا باختيارات ديال المدربين اللي ما يعطيوناش الاضافه. يلاه بدينا كنتوجوا بالالقاب، يلاه عندنا لقب ديال الايديسات
وعندنا الالقاب ديال افريقيا في ايفان 3، وباقي ما عندناش اللقب ديال الايفان. عندنا كاس العالم ما عندناش لقب، على الاقل بعدا افريقيا نبقاو حاضرين ونتوجوا بالالقاب من نسخه نكونوا حاضرين بالاختيارات ديال المدربين اللي يعطيو الاضافه والاطر التقنيه اللي تعطي الاضافه. وكنظن بان التاريخ راه معروف، غير في هذه السنوات الاخيره شكون هما المدربين اللي داروا الالقاب وعطاو اضافه لكره القدم الوطنيه وجابوا لي تيتر؟ هما الاطر التقنيه المغربيه. كاس العالم مع وهبيل، ايفان 3 مع الشرعي، الاي 17 كذلك مع نبيل باها، طارق سكيتي حدث ولا حرج، ثلاثه ديال المنافسات، لا في الشان لا في كاس العرب لا في الالعاب الاولمبيه. دونك علاش غنمشيو نقلبوا على اطر تقنيه اجنبيه اللي ما تعطيناش الاضافه اللي حنا كنتمناوها ولا اللي باغينها، رغم انك توفر لها جميع الظروف باش دير عمل في المستوى. كنظن هنا خصنا نعاودوا النظر في الاختيارات ديالنا، ونتمنى القادم يكون افضل. مي دابا المنتخب ديال الايديسات ضيع لقب ساهل كان ممكن يجيبوه لو كانت الاختيارات افضل، لو كان الاداء احسن، لو كنا حاضرين بقوه في الملعب كنا نكونوا حنا في النهائي ونكونوا متوجين، ولكن ضيعنا على راسنا للاسف هذا اللقب هذا. تحيه للجميع.